اقولك حبوشه، وين امي؟ عمتي ها راحت للخياطة. شنو السالفة حبوشه؟ هي مو امس راحت للخياطة؟ اشو امي من راحت المدرسة كثرت طلعاتها. حياتي هو هاي سوالف العجايز، يوم خياطة ويوم سواق ويوم كشافة ومخلصاتها قرشة. آخ عمتي، اشو اليوم تأخرتي؟ بس لا سوى بيك شي هذا ابو هيثم. ابو هيثم، انا ما اقدر يوميا اجي اقابلك، الناس شو تقول علي؟ والنوب انت مو قلت لي تجي تخطبني، اشو ما اجيت؟ حياتي انت صبري شوية، مو انا عندي ولد متزوجين ومسيطرين على البيت، ماخذينه كله الهم، ولازم اهيئ الك مكان بنصهم. شنو ابو هيثم، انا بعد هذا العمر كله اقعد عند عيال؟ والله عيب، انا اريد بيت وحدي. اي حياتي ام حنش، انا ادري هو بيتي وراح هذول ولدي اشحتهم وكل واحد يشوف له بيت وحده. ماشي ابو هيثم، بس انت تعال اخطبني من ابني حنش. ماشي ام حنش، بس انت ضامنه ابنك يوافق على الزواج؟ مو اخاف اروح اخطبك واتفشل. لا تخاف ابو هيثم، ابن حنش يحبني وما يرفض لي طلب. لا مستحيل اوافق، انا امي اخر عمرها تروح تتزوج، شو تقول على الناس والعمام؟ ابني حبيبي، احبه واريد اتزوجه، وانا ربيتك وكبرتك وهيك تجازيني. انت جاي تقولين يما انا وديتك المدرسة على مود تتعلمين، وانت حضرتك جاي تتمعشقين، بعد حتى مدرسة ما تروحين. اخ على حظي، هاي شلون ورطة يا ربي. ما تحاكيني حبوشي، ساعديني شوية خلي نقنع حنش. حياتي ما بيها شي، خلي امك تتزوج وهي بالحلال ما مسوية شي غلط. ولك انت حبوشة اسكتي، هذا كله من وراش. قلتي لي ودي امك مدرسة خلي تتعلم، وهاي تاليها عشق وسوالف زعاطيط. اخ يما قلبي، لحقوني راح اموت. يما شبيك حاكيني؟ بسرعة حنش، خلي نوديها للطوارئ. طيب بشر، شنو اخبار امي؟ والله ما اعرف شو اقول لك يا ابني، بس امك ما اعتقد تعيش لان قلبها كلش تعبان. انتم مضوجينها من شي؟ ها؟ لا دكتور، يعني ليش نضوجها؟ اقول ابني اذا امك عندها شي او حاجة وافقوا عليها، لان هيك تموت وبعد ما تشوفونها. دكتور مو هي تريد تتزوج واحنا رفضنا. وافق ابني وافق، امك كلش تعبانة. هاي هي موافقين وامرنا لله. خلي اروح ابشر عمتي. ايه راح اتزوج، راح اتزوج. على الخير عمتي، يوم اللي نفتك منك، ها اقصد نفرح بيك. لا تفرحون هواي، انا لازم اسال على الرجال قبل الزواج، نشوف اخاف عنده مكسرات من نامي. يلا ام حنش انطيني فلوسي، هاي خليت ابنك يوافق. تستاهل، هاك هاي 50,000. شنو ام حنش؟ احنا مو اتفقنا 150,000، شنو هاي؟ كافي 50، وانت هم صدقت روحك دكتور، انت كلك فراش وتداوم اجر يومي، لا تخليني اروح ابلغ عليك ويشحتونك. ها ماجد، سألت عن الرجال؟ اي سألت عن الرجال، يقولون هذا مخربط وولده مسيطرين عليه، والحل والربط كله بيدهم. يعني اهم شي ماجد ما عنده سوالف منا منا؟ لا حنش ما عنده سوالف، بس قلت لك هذا شوية مخرف وراح تتعبون وياه. اقول شما انا سألت عن الرجال هذا ابو هيثم وطلع شوي مخرف وراح يتعبك، فعوفيه احسن لك يا يما. لا يما شنو مخرف، هو شحالاته ورجال متزن، بس هي الناس ما تخاف من الله وما يقولون الصدق. يما اذا هيجي خليه يجي باكر ونتفق على الزواج. الله بالخير وليدي حنش، شلونك؟ الله بالخير حجي. وليدي حنش، يلا سولف، شنو طلباتكم؟ انا حاضر من الف للمليون. المليون شنو حجي؟ انت جاي تشتري ثلاجة؟ مار ام المقدم 10 مليون والمؤخر 15 وبيت وحدها. ايش دعوة وليدي؟ وقابل انا جاي اخذ بنية صغيرة. شنو قصدك يعني امي؟ ما مالي عينك؟ قال عندك جاي تخطب؟ روح منا، ما عندنا نسوان للزواج. يمه على كيفك على الرجال، لا يصير بي أزمة قلبية. هو هيك قالوها يا ابني، أنا راضية شنو ينطيني قابله، بس أهم شي هو وعدني ببيت وحدي ما أقعد ويا عيال. كفو منك يا ام حنش، انت اصيلة، ولهذا السبب يا وليدي راح اعطي امك 1.5 مليون مقدم ومؤخر 3 ملايين. شنو هذا الحكي حجي؟ انا ما اقبل، هاي امي عزيزة علي. يلا حنش سهلها، الله يسهل عليك. وهم واحد يحب الثاني، مو زين تقطع نصيبهم. لو انت نسيت حكي الدكتور من قال لا تضوج امك. زين حجي، انت بعد عمر طويل، يعني من تموت امي تورث شي من عندك؟ يعني عندك املاك شي؟ لو تروح لحم وترجع عظم. عمي انا عاذرك وادري بي قلبك على امك، بس يا عمي انا ما عندي شي انطي امك بعد مماتي غير حبي وذكرياتي. الله يا ابو هيثم على هذا الحكي الحلو، انا قابلة اروح وياك حتى لو يزفوني على ناقة. يما شنو ناقة؟ لا يقشمرك بهذا الحكي، هاي بس بالبداية، بعدين تاكلين خبز وبصل. يما انا راضية، هو ايش بقى بعمري بعد المرحوم ابوك؟ خليني الحق شوية من عمري الباقي، وما الك علاقة بشي، انا ادبر اموري. يلا يا عمري الخاطري، سهل الامور ولا تعكرها. يلا ماشي، تزوجوا وتورطوا. هو شنو الزواج غير ورطة وأذية ومشاكل؟ ليش حياتي اليوم راح يجون ياخذون امك، وعيب هاي الخزينة مفتوحة بالباب، غطيها لا يطيح بيها احد. او حبوشة، هسه راح اخلي فوقها خشبة. هاي شلون سالفة؟ حتى الخشب طار يا ربي، هذا شلون نوم اسود ما يعدي على خير. يلا خلي اغطيها بكارتونة عادي. اخ يمه. آخ يا أبو هيثم، رحت مني وبعدني ببدلة العرس. يلا يمه، هو رجال كبير، يعني بكل الأحوال راح يموت. كله منك حنش، مو قلت لك غطيها الخزينة. شو اسوي حبوشة؟ خليت فوقها كارتونة، أنا أدري المحروس راح يوقع بيها، شلون يعني أشم ايدي؟ كارتونة حنش، كارتونة؟ آخ منك آخ.